Bonjour tout le monde, nous allons voir voir les fonctions et la série de de la faculté de sciences Rabon. Au niveau de fonctions, on a les fonctions prédéfinies et les fonctions personnalisées. Les fonctions prédéfinies, بحال la partie entière, تنديرو NT ديال 3.25 هي 3 فهمتي. عرفتي لا بارتي اونتيير ديجا قريناها. موديلو هي باقي القسمة مثلا ديال هاديك راه ماشي 10.3، باقي القسمة ديال 10 مقسومة على 3 هي واحد، فهمتي، حيت 3 في 3 9 دونك يبقى لنا واحد. لا فونكسيون الياتوار هي كتعطيك شي حاجة محصورة مثلا ما بين 0 و 1 مثلا اكس محصورة ما بين 0 و 1، المهم تتسمى فونكسيون الياتوار. فوالا هو عندنا السينوس والكوسينوس واللوغاريتم كنستعملوهم تا هما، كاين فاكت. المهم لي مهمين هو تعقلوا على لابارتي اونتيير وعلى موديلو باش نخدمو هاد لي زيكزارسيس. في هاد التمارين اللي نخدمو غادي يبان لينا مزيان البلان ديال كيفاش نخدمو بلي فونكسيون. غنبداو بلو بروميير اكزرسيس. قالك créer un algorithme qui détermine si un entier naturel cisé au clavier est premier. دونك غادي نشوفو واش ملي عطينا ليوتيليزاتور شي عدد نقولو ليه واش بروميي ولا ماشي بروميي. صافي. هنايا كاين جوج د الحوايج بازيك اللي خصك تكون عارفهم افون دو تريتي ليكزارسيس. الاولى هي الاعداد الاوليه، هو العدد الاولي هو اللي كيتقسم على راسو وعلى واحد وعلى راسو فقط، ياك. وعاوتاني الا قسمتي مثلا ناخدو 9 من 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 واحد حتى لتسعود على جوج، الا ما لقيتيش شي قاسم عرفو راه عدد اولي، فهمتي. يعني خديتي شي عدد نابورت مثلا خديتي عدد ان من واحد حتى ان سور دو، الا ما لقيتيش شي قاسم راه داك العدد اولي، فهمتي. مثلا خدينا 110 من خمسة إلى من واحد حتى ل55 ما لقيت شي عدد تيقسم 110، عرف راه هذا عدد أولي. سي بون. هادي لا سوليسيون. السانتاكس ديالنا هداك اللي في دياز كيتسمى كومونتير. فاش نديرو دياز ونكتبو شي حاجة غير كومونتير هداك. سي بون. لي فاريابل ديكلارينا اكس و دي اون اونتيي بوزيتيف، يعني اعداد صحيحة طبيعية اكس و دي. و ديكلارينا بروميي اون بوليان. شنو هو بوليان؟ هو اللي تيقبل سوا فغي سوا فو، فهمتي، يعني عنده غير فغي و فو. دونك ديك بروميي تقدر تبدلها، مثلا دير غا ا ولا بي ولا اناس ولا اكس ولا، فهمتي، ماشي زعما ضروري تكتب بروميي، فهمتي. غير ديك بروميي تافيكت عليها سوا فغي سوا فو. متفقين؟ début écrire donner un entier positif supérieur à 2 و lire x على supérieur à 2 حيت عارفين حنا داك ان راه، فهمتي، راه كيتعتبرش نومبر بروميي وماشي زعما محسوب على كلشي، فهمتي. و lire x دونك غادي يعطينا لوتيليزاتور واحد العدد وحنا غادي نقراوه وندخلوه في x، ياك. و بروميي نافيكتيو ليها فغي و دي نافيكتيو ليها جوج باش تبدا من جوج، فهمتي. tant que d inférieur ou égal la partie entière ديال x sur 2 هادي اللي قلت لكم، فهمتي. يعني حيت الا كان شي عدد من واحد حتى النص ديال داك العدد ما كاينش شي عدد تيقبل القسمة عليه، راه فهمتي، راه بروميي، راه اولي. ديبي سي مود اكس دي، يعني اكس مقسومة على دي الا كان باقي القسمة هو زيرو، يعني تيقبل القسمة. بروميي افيكتي ليها فو، ياك. سينو دي افيكتي ليها دي بلس ان فانسي، يعني باش تبقى تدور لا بوكل. الا ما كانش تيساوي زيرو دوز للعدد اللي موراه. شوف، الا كان تيساوي زيرو صافي حبس، فهمتي، راه صافي، راه ماشي بروميي. كان باقي القسمة تيساوي زيرو راه ماشي بروميي. كان ما تيساوي زيرو دوز لدي بلس ان. مثلا شدينا مثلا ناخدو مثلا 8 مثلا، ياك. غنشدو 8 من 8 نحسبو من واحد حتى من جوج حتى لهذا حتى لربعة. غنشدو 8 مقسومة على واحد تيقبل القسمة، 8 مقسومة على جوج تتساوي الباقي القسمة هو زيرو، يعني صافي دوز، فهمتي. خدينا مثلا 7 نشدو من حتى لتلاتة ونص، لابارتي اونتيير هي 3. نبداو نقسمو 7 على واحد، المهم راه 7 على جوج متيتقسمش، دونك كنديرو دي بلس ان، يعني نقسمو على 7 على 3. 7 على 3 متتقسمش، دوز عاوتاني دي بلس ان. 7 على 4. 7 على 4 صافي. نحبسو حتى 7 على 3 حيت لابارتي اونتيير. غنقول ليه راه بروميي 7 راه بروميي، صافي وندوز فانسي.
سي بروميي فغي، سي بروميي فغي يعني لقيتي فغي، راه كتب لوتيليزاتور راه داك العدد اللي عطيتيني راه بروميي، اكس اي بروميي. سينون اكس اي نون بروميي. شتي دابا هداك اللي اونتر كيومي هو اللي تيبان لوتيليزاتور ياك، وديك اكس كتافيكت على هذيك القيمه اللي معطيه الاكس، فهمتي؟ صافي فان سي فان. لا بوكل طونكو، عقلوا على السانتاكس ديالها راه مهم. وشوف كيفاش زدنا ديك اي بروميي ايكال فغي، فهمتي؟ فيغ. لو دوزيام اكزرسيس. Deuxième exercice بسيط، قالك écrire un algorithme qui détermine si un entier naturel est parfait. شنو هو un nombre parfait? Un nombre est dit parfait si s'il est égal à la somme de ses diviseurs louis exclus. بحال دابا مثلا خدينا ستة، ستة كتقسم على واحد وكتقسم على جوج وكتقسم على ثلاثة، فهمتي؟ ندير واحد زائد جوج زائد ثلاثة، نلقاو المجموع ديال ستة. إلا لقينا المجموع ديال لي ديفيزور هو ستة، راه تنقولو راه ستة راه ان نومبر بارفي. سي بون. نشوفو لا سوليسيون. نومبر بارفي في لي فاريابل ديكلارينا x d و s اون اونتي بوزيتيف. ديبي قلنا اللي عطينا لونتي بوزيتيف وخدينا داك لونتي بوزيتيف. لا سوم اس عطيناها زيرو، بحال ديك الخنشه ديما كتقول لها دير عندي خنشه خاويه، فهمتي؟ ديك اس ديما مسميها بحال قلتي خنشه. سي بون. بوغ نخدمو لا بوكل بوغ دي نبداو من واحد حتى لابارتي اونتيير ديال اكس سور دو. هادشي فين ما بغيتي تحسب داك لي ديفيزور ولا شي حاجه، سير حتى ديك لابارتي اونتيير ديال اكس سور دو. مثلا خدينا 9 مثلا، شنو هي النص ديال 9؟ هي 4 ونص. لابارتي اونتيير ديال 4 ونص هي 4. المهم من واحد حتى لابارتي اونتيير ديال اكس سور دو. فيغ ديبي سي الموديلو باقي القسمة ديال اكس و دي ايكالا زيرو، يعني اكس هي العدد اللي عطيتيني و دي هو داك باش نبقى غادي واحد و جوج و ثلاثة وكذا، فهمتي؟ ايكالا زيرو. الوغ اس افيكتي لها اس بلس دي. في الحالة الأولى مثلا ناخدو المثال ديال ستة اللي عطاونا هما. عطيتيني ستة، نبدا من واحد حتى لثلاثة ياك، من واحد حتى لثلاثة. ندير مثلا الموديل ديال واحد مع ستة هو زيرو، حيت ستة مقسوم على باقي القسمة هو زيرو. يعني ندير اس ايكال واحد زائد زيرو، واحد زعما زيرو زائد واحد، فهمتي؟ اس هي زيرو و دي هي واحد. ها هي اس ولات فيها واحد. عاوتاني جوج و دي، جوج مقسوم على ستة هي تلاتة، ستة. المهم باقي القسمة هو زيرو. عاوتاني ندير اس تكون فيها واحد، يعني واحد زائد جوج، فهمتي؟ ندوز عاوتاني شحال ولات دابا؟ واحد زائد جوج ولات هي تلاتة. في اس دابا راه كاينة فيها تلاتة. عاوتاني الموديل ديال ستة مع تلاتة هي زيرو، حيت تلاتة بجوج ستة. ونحسب عاوتاني، فهمتي؟ تولي اس فيها تلاتة و دي هي تلاتة، تلاتة زائد تلاتة هي ستة. دونك كنقول هدا راه سي ان نومبر بارفي، فهمتي؟ ندير فا سي نحط واحد تيست التيرناتيف. سي اس ايكال اكس، يعني داك العدد اللي عطيتيني لقيته هو لا سوم. الوغ écrire x est parfait. Sinon écrire x n'est pas parfait. هادشي اللي كاين. Pour le troisième exercice, quelques deux nombres entiers positifs sont dits amis si la somme des diviseurs de chacun, lui exclu, est égale à l'autre. Par exemple, 220 ou 248. Écrire un algorithme qui vérifie si deux entiers positifs sont amis. بحال دابا 220 la somme des diviseurs تعطينا 248 و 248 la somme des diviseurs تعطينا 220. هاد ملي يعني 220 و 248 تيتسموا امي، فهمتي؟ دو نومبر امي. نشوفو كيفاش بحال قلتي نفس ليكزارسيس الثاني غير معاود وصافي، فهمتي؟ دابا عندنا جوج ارقام وصافي. الوغ في لي فاريابل ديكلارينا اكس و ايكغيك و لا سوم ديال ديفيزور ديال اكس و لا سوم ديفيزور ديال ايكغيك و دي اون اونتيي بوزيتيف. ديبي عطينا دو زونتيي بوزيتيف اكس و ايكغيك و لا سوم ديال اكس نافيكتي لها واحد، لا سوم ديال ايكغيك نافيكتو لها شي واحد. المهم نبداو بلا سوم ديال اكس. بوغ دي من جوج حتى لابارتي اونتيير ديال اكس على جوج، فيغ ديبي مود اكس ايكغيك تساوي زيرو. الوغ لا سوم ديال اكس نفس البلان اللي درنا في ليكزارسيس الثاني، فهمتي؟ فانسي عاوتاني اس ايكغيك افيكتي لها واحد. علاش افيكتينا لها واحد؟ حيت كلهم تنبداو من ديك واحد كاينه، فهمتي؟ اللهم نبداو من واحد. بوغ دي جوج لابارتي اونتيير ايكغيك سور دو، فيغ ديبي مود ايكغيك
إيكغيك و دي تساوي زيرو ألوغ إس إيكغيك بلس دي. المهم فهمتو لا بروسيدور غتبقى تعاود كيما شرحت لكم الثانية، نفس الشرح في الأولى في هادي فهمتي، نفس الشرح تيتعاود. سي اس ديال إيكغيك تساوي إكس و اس ديال إكس تساوي إيكغيك ألوغ إكغيك غا إي بي سون أمي سينون نو سون با أمي. هادشي لي كاين. بقي عاودو قراو هادشي راه باين فهمتي، مكاينش شي حاجة. سي بون ندوزو لي زيكزارسيس لي في الفيديو الجاي ان شاء الله.